لاحظ هذا كليط هنا، واكو عندك هذه طبعا الحرفيين ما يحتاجوها هاي العملية، بس لكن بدنا نوضح الامكانية السهلة والسلسه انه تفسيخ هذا الغربي. لاحظ طلع بسهولة عالية. شوف معتنين بكل التفاصيل، بحيث حتى بالجوانب خالين هاي المعدن، او حتى بالامام حتى يحافظون عليه بعمر اطول. وضحت الصورة على مود تشتغل بيه وانت مأمن وراسك بارد. فمنتجات ايمن اب راقية جدا. للمعلومات هذا من عنده اكو شرقي واكو من عنده كذلك غربي، اضافه الى ذلك بطرادات ظاهرية متعددة الموديلات، وبشطافات يدوية، وبكذلك مال صابون ومال كلينس، يعني موديلاته متكاملة. فاشتغلوا به وانتم مأمنين. هذا موجود بكل عند كل الوكلاء اللي يستخدمون ماركات سمارت هوم، وكل وكلاء شركة سرعة الغزال. واللي يحب يعرف بمحافظته موجود او لا، موجود رقم المبيعات يقدر يتصل عليها على الفيديو او بالتعليقات ويعرف موجود بمحافظته او لا، رغم ما انه اقول لكم موجود بكل محافظات العراق.